الموسيقيين محضرين حالهم، الفنانين محضرين حالهم، الممثلين محضرين حالهم، والأدباء بلشنا نودعهم. الله يحميهم، كل واحد كلمته أحلى من الثاني. وبعدنا بنقول الأدب المهجري واقف، الأدب المهجري ماشي بس استراليا واقف، شو يعني؟ ربى الحرف بأصعب ظرف وضوى بكلماته مشاعل، مهما أقول بشعر وجول ما بيطلع حكي كامل إلا ما يوافق كامل. سيداتي آنساتي سادتي، الكلمة الآن لرئيس رابطة إحياء التراث العربي الأستاذ كامل المر. مسيكم بالخير. يسعدني أن أشكر مجدية عامة ومختار مجدية بنوع خاص على هذه الأمسية الرائعة التي وفروها لكم. إنها أمسية، إنها مهرجان، إن دل على شيء إنما يدل على أصالة لبنانية نعتز بها ونفخر. اسمحوا لي أيضا أن أرحب بكم فردا فردا. أما أخي الشاعر شربل بعيني فسامحه الله على ما أطنب فينا من ثناء مستبدا بعضا من ذات قيمته ليسبغه عليه. أيها الحفل الكريم، والله لو لم يكن اليوم يوم زهير لما اشتركت. والله والله لو لم يكن اليوم يوم زهير لما اشتركت. تسألون لماذا؟ وهل يا سادتي للنثر متسع بين جمهرة الشعراء؟ لكن زهيرا له علينا حق، ومن الواجب أن نفيه حقه. زهير الذي لا نعرفه إلا من خلال نتاجه فيما كان يكتب في أبجدية الأسبوع في جريدة الثقافة الدمشقية، ومن خلال ما وصل إلينا من هذا النتاج. أقول زهير الذي لا نعرفه إلا من خلال نتاجه لم يتوانى لحظة عندما دعاه الواجب من أن يؤدي واجبه على أكمل وجه، فيهتم بالحركة الأدبية المهجرية في أستراليا من خلال اهتمامه بنتاج شاعرنا شربل البعيد. ولعل زهيرا وهو يعالج نتاج شاعر مغترب كان يعالج اغترابه أيضا وقبل أن يغترب. أقول لعل زهيرا كان يعالج اغترابه، وهل يكون المرء مغتربا وهو في داره في وطنه؟ أوليس هذا ضرب من الهذيان؟ لا أيها السادة، إن الاغتراب قد يكون اغترابا عن الوطن وقد يكون اغترابا في الوطن. وزهير قبل أن يعاني من اغترابه عن الوطن عانى من اغترابه. لذلك رأينا وهو يبحث في نتاج شربل بعيني أن زهيرا أيضا ملاح يبحث عن الله، عن العدالة، عن الوطن الذي لا يفرض الاغتراب على بنيه. وهل رأيتم يا سادتي اغترابا أشد هولا وأفظع ألما على النفس من الاغتراب في الوطن؟ الوطن الذي يعطي الإنسان هوية، الوطن الذي يفترض أن يساوي بين بنيه. يضطر الأديب أو المفكر المغترب فيه وبفعل ظروف خاصة أو عامة أن يغترب عنه، لكن الوطن يظل حاضرا في لجات أرواح الأدباء، في نبضات قلوبهم، فيكتبون ويحللون ويعالجون، وتنتقل ومضات فكرهم إلى أبناء الوطن تنير أمامهم سبل المستقبل. وزهير ولا أخال زهيرا إلا واحدا من هؤلاء، لا أخال زهيرا إلا واحدا من هؤلاء الناس، من هؤلاء المفكرين والأدباء الذين يقدسون حرية الفكر وفي سبيلها يعملون ويضحون. إن من قرأ أو من يقرأ زهيرا في دراسته شربل العيني ملاح يبحث عن الله يجد نفسه في الحق يقرأ زهيرا ذلك الملاح الذي يبحث عن الله، عن العدالة، عن الحق. فكأني به اتخذ نتاج شربل سلاحا أو قاربا ليبحر فيه وليبحر عليه داخل ذاته العميقة، فينقل إلينا ما يعتمد في تلك النفس التي ما زالها الظلم الاجتماعي الذي يمنح الإنسان إلا بلورة وتوهجا. زهير أيها السيدات والسادة أديب معطاء، درس وحلل وأنتج، لكن معظم نتاجه ما يزال حتى اليوم في الأدراج. لماذا؟ لأن زهيرا لا يستطيع أن يكون أمعا، لأن زهيرا لا يستطيع أن يكون بوقا، لأن زهيرا يتعامل مع الكلمة على أنها كائن حي يحس ويتألم. لذلك تألمت كلماته وأحست الظلمة في كل مكان فاستهجنته حتى إذا أتيح لها أن ترنوا جاءت كالعاصفة تجرف من أمامها قلاع الظلم ومساخر الزمن، لتؤكد أن الإنسان هو الأرقى، أن الإنسان هو القيمة الاجتماعية الأعلى، لتؤكد أن الأنظمة يجب أن تكون في خدمة الإنسان، كما يؤكد ذلك المرحوم السوري، وليس العكس. إن النظريات يجب أن تكون في خدمة الإنسان وليس العكس. زهير، وماذا نقول في زهير؟ إن زهيرا أيها السيدات والسادة يعي مسؤولية الكلمة، لذلك فهو صاحب كلمة مسؤولة. إنه إنسان قيمة وكفى. سلام. أهلا أهلا، ليك أعطوكم الطريق لب قلوبنا. عصخرة بأعلى صنين حفروا له اسمه حساسين، وصفى الثلج يغطي الاسم من البرد ويسعى التشرين، بشرشف أبيض خرج الرسم. وما بعمره داء التلوين إلا بريشي مسحورة، حاملها ابن الكورة نعيم الخوري من سنين. سيداتي آنساتي سادتي، الكلمة الآن للشاعر نعيم الخوري. مجنون نطرني، مجنون نطرني وقال لازم عرفك، انت الشعر من سطوتك اخر لقب، انت الشعر من سطوتك اخر لقب، لا تظن انه اللقب بده يشرفك بالدم او بالنار، لو كان انكتب مسموح او ممنوع اني صرفك، اسمك يا شربل صار ايقونة ادب. اذا كان إذا كان أبناء الريف، أبناء الضيع، في ضحك ثقافي، فإني أبارك هذا الضحك، لأني أبارك فيكم بذور النهضة الأدبية في هذا المقلب من الدنيا. وشوشة الضوء وبعض الغبار ويتلاشى الصوت، فإذا الصدى يدق الآفاق. لا تلوموا مضى، فالملامة لا تحرق أظافر الليل ولا تضيء دروب المستقبل. الحضور الإنساني الكلي القيم والمبادئ هو وحده يمهد مسيرة الحياة لتنطلق إلى ما هو أفضل وأفضل. لقد كان شاعرنا شربل بعيني دائم الحضور بعيدا وحي الصدر، ومن ذلك الحضور وهذا الصدى ارتفع صوت محمد زهير الباشا في ملاح يبحث عن إله. فإذا هذا اللقاء وإذا الشعر سيوفنا. قيل لي مرحبا مرحبا، فقلت ترى في مرحبا اليوم ضاع الشعر والأدب، غزلت للحب أيامي فذاك دمي على صباح الهوى والحلم ملتهب يلامس الضوء، يلامس الضوء عينيها فتخنقه غريزة العدل والضوضاء والشغب. تعمدت بالندى الفضي أغنية لهيبها الجرح والرؤيا لها عصب، وزغردت في شريط الفجر، وزغردت في شريط الفجر ضاحكة أصداؤها الريح والبركان والشهب. يا زارع الوجع الوثني، يا زارع الوجع الوثني في عدمه، هل يدرك الحب كيف الثأر والغضب، وكيف تنهض في الدنيا قصائدنا وخلفها الريح والأقمار والسحب، وفوقها لا. تغرب كأنها في حدود الشمس، كأنها في حدود الشمس طالعة وفي يديها جمال الكون ينسكب. المرايا على صفحاتها انكسرت صور الزمان، ورد اللون والخشب، وما تبقى سوى الإبداع ريشته من الجراح. بنار الشعر تحتضن هذه ملامحنا، بالأرض مشرقة ما عزها حسب أو غرها لقب، تلملم العالم الأزلي تنسجه وهجا يشع به الوجدان والهدوء، فلا تضيق بغير الشعر مملكة ولا تضيق العلا والمجد والهدى. عفوا عفوا كهيل، عفوا كهيل، فلا أفعالنا اختنقت، ولا الشواطئ تثنينا، ولا العمر روادنا في جفون الشمس طلتهم من مطرح النور ما غابوا ولا تعبوا يغامرون. سعال الضوء يعرفهم إلا المعاناة ما ذاقوا ولا كسبوا. سل السنابل، سل السنابل عن دنيا مراهقة، وعن إله على الشفتين يضطرب، وغربة طالت فيها جوعها أبدا. إذا الضمير ضمير الشعر يغترب، وللخزانة في نفثاتها درر ينال من ظلها الياقوت والذهب. مشي معي، مشي معي، زمن الأوهام قافلة من الذئاب على أحلامنا انقلبوا، ومنقذ الزيت في أوجاعنا اشتعلت. قل للمجانين نحن العقل فارتعبوا. وغربة طالت فيها جوعها أبدا. إذا الضمير ضمير الشعر يغترب، وللخزانة في نفثاتها درر يغار من ظلها الياقوت والذهب. مشي معي، زمن الأوهام قافلة من الذئاب على أحلامنا انقلبوا، ونقطة الزيت في أوجاعنا اشتعلت. قل للمجانين نحن العقل فارتعبوا. إني إخالك في الدنيا أخا سفر، جناحك النور والطوفان يصطخب، وفي سطوعك للأحرار ملحمة على مداها استوت أمجادها الحقب، وفي جراحك أضواء مشرعة. هل يسمع الشر أم هل يبصر العرب؟ غدا غدا نعود إلى دنيا طفولتنا، ويرقص الجدول الغافي وينتحب، ويسكر الدرب في خطواتنا جدلا، وبالورود يضج السقف والهضب، ويشرق الفكر رغم السيف مبتهجا، فيولد الفرح الأبدي والطرب كأنه في غروب الغيب مشتعل على الزمان، وتهوي تحته الحجب. وللصباح رفيق في خواطره يمزق الليل في عمري، فينسحب على رماح الفدا تغلي مشاعرنا، وفي الأعالي سيوف النار تنتصب، فتلتقي ذكريات المجد، فتلتقي ذكريات. في جفون الشعر عاصفة، وما تعبت ولكن يتعب التعب، ولا عتبت على الدنيا إذا احترقت أصابعي وعيوني اغتالها اللهب، ولن ثنيت عن البركان أزرعه حمما تضيء بها الأزهار والعشب. مهلا صديقي، ففي نفحاتك انفجرت مواسم الضوء وانهارت لها الريب، وفي جراحك من أوجاع مغترب سحابة من ظلال الله تقترب. وشربل الشعر في وجدانه أبدا إلهة الشعر كالفيروز تنسرب يعانق المنتهى وعدا كأن به على صداه زمان المجد ينكفئ. ما بدي احكي عنه وحضر كلماتي عنه، التمثيل بيخلق منا والفن بيخلق منه، بنهفاتها بتجننا وعم بجننا بفنه. رئيف البابا تأنى ونجوى عاصي بتستنى وجنه من الضحك جنه. سيداتي آنساتي سادتي، أترككم الآن مع عمالقة الفن الضاحك نجوى عاصي ورئيف البابا. نحن اليوم جايين عند ست كبيرة بالعمر تحدثنا عن الفرق بين ايام زمان وايام اليوم، شو اللي بيعجبها وشو اللي ما بيعجبها. هالست هيدي ما تاخذوا ساعات بتشد وبتخرب. اسمها خالتي ام الياس. تفضلي يا خالتي ام الياس، اهلا وسهلا فيك. ايه احكي. اهلا وسهلا بخالتي ام الياس. جدعان شو هيك؟ اسمعنا كلهم جايين، كلهم جايين. وانت جايين وانا جاية، انا بعد جاي، ما حد. مهضومة خالتي ام الياس، رأيك ما تفرق. خالتي ام الياس، ايه خبرينا عن ايام زمان، كيف كانت العيشة؟ يا اختي ايام زمان كان احسن من هذا. هلا مين بالمرة، هلا مين بعد علينا انا والجيش جاوي. ليه ليه؟ يا اختي بيمد ايده بيلعب طين، كان عم يلعب في بيكس، بيكس هاي بيكس حط فيه غراض، كان عم يلعب فيه. وقت ما جينا هون عشكشني هو بيعمل فيها. عوام؟ عشكشني. سيدني قصدك، سيدني. ايه ما جينا هون عشكشني هو بيعمل فيها. ولاد اخته هاي الفريخات نزعوا له خلاف. كيف يعني؟ بينزلوه على المدينة تحت بصيروا يحضروه في لما بكس بكس ومصارعة. ايه ايه كل ما يجي حاله فيلم بكس يفشخ فيه، يضرب ايده على بكس، مش عارف. معك حق يا خالتي ام الياس، معك حق. خالتي ام الياس، يعني لما هدول الاولاد بياخذوا ابو الياس على المدينة، قصدك يعني جيل اليوم ما بيعجبك؟ شو جيل اليوم سكرني يا اختي، مش كويس بالمرة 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 بالمرة. ليه؟ ممسوعين لك ماش عم بيعرفوا شو يمسحوا. انا شفتهم كل كلمة بيشلحوها هاي مدري قديش. امبارح كان عم يمسح معي ابن اخته ولد هاي صغير، شرح كلمة كسر ليش؟ نحن بعدين كل مسحة من سنارة بالناس، من سنارة بالناس، نحن ايامنا ما كانش هاي، كل مسحنا من سنارة بالطالع. طيب خالتي ام خبرينا عن الحب ايام زمان. ذكرني ذكرني بالحب. نعنش قلبي؟ ايه، ايام ما كانش نعرف انه عم نحب، ما نحسش بالحب، نحس حالنا عبدناه مش هاي، بس نعرف شو هي. من يلفتنا نظرينا اهالينا صروا لنا يلا يلا كبار ما نتجوزكم، كبار ما نتجوزكم، صرنا احنا نحمر من خجل. بس تصير الوحدة صبية منا خرجة بنت 60 70 سنة يلا نخبص نتجوز. يعني كيف تجوزتي ابو الياس؟ حبيتي؟ ما حبيت الشكل، ما حبيتش بالمرة. أنا أول مرة شفت البوليس فيا كنت على العين عمال نياو. قصدك المواي؟ ايه مواي مواي عمال مواي. جاهو شافني هوني. إيه؟ وقعت عينه علي. لميت انا خطا من الرامل ورديت له هيك. كيف لميتيها؟ ايه ما هو عينه زي زبالة. رديت له هيك، صاروا يلا كان معه أربع شباب هاي لحقوني كلهم سوا، صاروا يلطشوني يلا يلطشوا يلطشوا فيني. شو يلطشوك يعني؟ كيف كانت تلطيش؟ مع ايامنا ما كانش يلطشوا مثل هذا، كانوا يجيبوا قلب بويا وفرشاية يغطوا ويلطشوا يغطوا ويلطشوا يلا تلطيشة. نهارت عامل لي فرشاية بوليس لهلا بعد ما انساهاش. هيك كان. ايه ما كانش مثل هذا. طيب خالتي ام الياس، قديش عمرك؟ أنا اليوم طبقت 80 سنة، وامبارح بالليل طبق البيض على صبيح. مهضومة يا خالتي ام الياس، مهضومة. طيب كيف كان اللبس على أيامكم؟ لبس أيامنا كان أحسن، كان في حشمة، ما كانش مثل هلا. أيامنا ما كانش نلبس هاي أبدا. أيامنا أنا شخصيا مش مذكرة حالي لابسة كلسون تحت سلاحي. كانوا قلت لك لاشين أبي حن. هاي حن ثلاث أربع نسوان بالضيعة لفيو، عملوا لها تحت البرج مكتوب، قلنا ماشي. عملوا له الصيدي. هلا ليه السوق كله بتلاقي اسمه الصيدي، كانوا بطحة وكيس، بطحة وكيس. ويا ريت في منهم شافوا. ما حكيتي لنا عن غرامك انت وابو الياس، كيف تعرفتي عليه؟ ما شفته على العين، ما انا ما كانش بدي اياه، ما عادش حب، ما شو عمل هو؟ قال لي لايك اذا بدك تخطيني بدي ضمني فوق لايك، برجع لايك على البيت. انا بفرجيك، صار جاي علي سحبوا بايدي مرتين ثلاثة ضمني. شو عمل بايدي؟ صار الداير ما تنضرش لاني هاي مش ريد مسوي. قال له كنت قبضاي فوت جوا. انا شو من فوق الشريط جاه بعد منه ضايف ضم يجي، مرة عم يقمز من فوق الشريط مسوي هاي. حط اجره راحوا معلقين بالمحلية مشوين. شو عندي يا خالتي ام الياس؟ شو عندي؟ كم شايف يا شعر، ليش تيجي عارف؟ أنا ما قصدي. ايه. ضم يجي، قال لي لا يا شباب مش راح يعطيني اياك، بدي اعمل مشلح واشعر واخفي بالقوة. قلت له اللي بيطلع بايدك يطلع بهونيك مرة. شو عمل؟ مرة كنت جاي فايت على مدخل الضيعة هاي من خلف من ضيعتنا، نحن كنا قاعدين بجلاية. صحيح؟ ايه. جاء هو هاي قال لي كنت انا باجي طلع لي حمار جديد من الشركة. قال فات هاي ركب هو حاجز على مفرق ضيعة، شاور لي بايده قال لي صفي على الشمال، صفيت على الشمال، وراي ورا الحمار اعطيته هيك. اخذه قال لي شو بدك تحبيني؟ قلت له حل عني بديش احبك بديش احبك. شو عمل هو؟ شال كعب البارود وسبقني فيه على المخ. طشت انا غبت على الواحد. حطني بالحصان وسحب فيي على البيت. ما بقتش الا عنده بالبيت، كان خلص فات الاوان. ايه ما عادش حدا استرجع حكي فيي ابدا ابدا ابدا. طيب يا خالتي ام الياس. ايه. أنا بدي أسألك عن الأكل أيام زمان. ايه. ما كان الأكل طيب أيام زمان؟ بلا بدي أكلاتي. هلا أنا ناطرتك فتت على المطبخ تفرجت عليك ودقت. لك شوف جوعان من أيام كنت من النملية. ايه من النملية. لكن تاكل أيام من تحت ولا من فوق؟ اللي فوق. اللي فوق؟ طيبين؟ كثير. حبيتيهم؟ كثير. وقت ستك بتاكلي من مهلا مشاني. ما تكوني كانت من اللي تحت. وكمان كلت من اللي تحت. عملته للكلب تبع بالليل. ما بديش ايدك على شيء، انا بعمل. طيب تاني. ايه. خالتي ام الياس. ايه. بدك تعلميني وتقولي لي كيف كانوا يعملوا الاكلات الشعبية ايام زمان، يعني الاكلات الفلكلوريه. الفلكلوريه مش طابخه منها ابدا. الفلكلوريه يعني الشعبية. ايش عيني طيب بحبها ايه. شعبية خالتي ام الياس يعني بيتوتيه، يعني مثلا الكشك، كيف بيعملوا الكشك؟ كشك اخت بالك شططتي لي ريقي. شو هي؟ كيف بيعملوا الكشك خالتي ام الياس؟ الكشك هواية بدوش شيء. استني استني لا بتجيبي بصلتين، بصلتين لا كبار ولا صغار، وسط هيك محدية، طهرنيهم ناعم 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 ناعم، بكون حميل سمن على النار. تحطين فوق السمن، بتصفي تقلبيهم تقلبيهم، تحرقسيهم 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 تتغير معهم، ما هذا ما هذا. عارفة عارفة طيب مرة خرجت الواحد يمشي السنيش طيب مرة. قديش قدهم البصل؟ يعني كبير صغير وسط، قديش قدهم؟ ايه ماشي، انا عندي ميل اكبر من الثاني، وحده كبيرة وحده صغيرة. طيب وبعدين؟ بتحطيهم بالمحدية وبتحطي الواحد فوق بتصير تقلبي معه، بتحطي الواحد تقلبي معه، بتكوني هيك اثنين راس على الشغل. اثنين، واحد واثنين. كل هرتين راس عصفور بتحطيهم فوق منه، بتصير تقلبيهم كلهم سوا. قبل ما تطفي عنه بترشي لهم نتوفة اثنين ثلاثة، والساعة 4 بتاكلين. صحتين. هي كشك؟ ايه ما عجبك؟ لا. تاكلك انا. نحن ايامنا ما كانش نطبخ مثل هلا، هلا الناس صار في همبرجر. ايه همبرجر بيجيبوا لي اياه بالليل. شو اسمه؟ همبرجر. همبرجر؟ ايه. قصدك همبرجر؟ ايه بيعملوا هيك خبز مدور هيك. طيبين عندهم ما بيعملوا شيء. صحتين. بزيد منهم علب انا هيك الوحدية في عليها كان. تاكلي اكل كان؟ لا، اكل كان فيلم. استاذ رئيف، استاذ رئيف، استاذ رئيف طلع على حقيقته الممثل والديكوريست المشهور الاستاذ رئيف البابا. استاذ رئيف، قريت بالصحف انه عندك مسرحية، شو اسم المسرحية؟ مسرحية اسمها ام الياس وام عباس، عم تنعرض، بدها تنعرض بكره اول حفلة، 1 و8 ثاني حفلة، و22 ثالث حفلة، على مسرح هنغاري هول، بانشبول رود، بانشبول. استاذ رئيف، عن شو بتدور القصة؟ عن شو بتحكي هالمسرحية؟ المسرحية بتحكي عن أربع ختيارية اجوا مؤخرا على استراليا، يعني ما لهم مدة قريبة، وجايين مفكرين انه رح يلاقوا الهنا هون والحياة الحلوة. بيتفاجئوا بيلاقوا انه اولادهم لانه راكدين كثير ورا العملة وورا اشغالهم وورا tax وكذا، هالمشاكل الاجتماعية اللي بتصير باستراليا، بانشغالهم باشغالهم كبوهم بمأوى العجز باستراليا. صاروا عندهم عقده انه كيف صار فيهم هالشيء هذا، وعم يتمنوا انه ما يضلوا هون، يرجعوا على بلدهم، لو بدهم يموتوا هنيك بالاصل بضل اشرف لهم ما يموتوا، بضل اشرف لهم انه يكون عندهم الفكرة القديمة اللي اخذينها عن اولادهم، او الفكرة اللي اخذينها عن الولد اللبناني اللي هو بضل صحبه هو اهله او محب لاهله، مش مثل لما بيصير هون بيتأقلم. طبعا عم نحكي انا عن الاقلية مش الاكثرية، الاغلبية اللي عم نشوفها منيحة مع اهلها. بس هذا هو الموضوع اللي عم نعالجه نحن، موضوع اجتماعي عن اربع ختياريه موجودين باستراليا وعم يواجهوا مشاكل، مشاكل اللغة طبعا ومشاكل كل شيء ومشاكل اجتماعية بوجودهم بمأوى العجز باستراليا. استاذ رئيف، بنتمنى لك التوفيق، واكيد الجمهور رح يشجع بكره ويحضر المسرحية. فاكيد تسلم، بشكرك وبشكر الجمهور. والان ننتقل.